هل فعلا في فرق بين الطفل اللي عنده توحد والطفل اللي عنده تأخر في الكلام أو حرمان بيئي؟ هل في اختلاف ما بين الاتنين ولا ما فيش؟ وازاي نقدر نفرق ما بينهم؟ النهارده ان شاء الله هنشرح لكم ايه الفروقات الجوهرية اللي ما بين الطفل اللي عنده توحد والطفل اللي عنده تأخر في الكلام أو زي ما بيقولوا عليه حرمان بيئي، وهنشرح لكم ده النهارده بالتفصيل. خليكم معنا. اهلا وسهلا بيكم في حلقه جديده من كلامي اونلاين. معاكم دكتور احمد عبد الخالق. النهارده هنتكلم على ايه الفروقات اللي ما بين الطفل اللي عنده التوحد والطفل اللي عنده تاخر في الكلام او حرمان بيئي زي ما بيتقال عليه. ازاي تقدر تفرق ما بين الاثنين، وازاي تقطع الشك باليقين ما بين شكوكك هل هو فعلا تاخر في الكلام او هو عنده توحد. قبل ما نبدأ أحب أعرفكم إن الدكتورة حنان محمود طبيبة أمراض التخاطب المتخصصة في التوحد موجودة في إمارة عجمان بالإمارات العربية المتحدة، مركز الأوج. نرجع لموضوعنا. إيه فعلا الفروقات؟ إزاي الأم تقدر تفرق إن ابنها فعلا متأخر في الكلام ولا عنده توحد؟ زي ما كلنا عارفين يعني إن التوحد هو أكبر مشكلة موجودة فيه هي التواصل، communication. فغالبا الفرق الجوهري اللي ما بين طفل التأخر الكلام اللي ما بيتكلمش وطفل التوحد اللي برضه ما بيتكلمش، دور دايما على التواصل. هل هو بيتواصل ولا ما بيتواصلش؟ وده هيقدر يحدد لك فعلا اذا كان ابنك عنده مشكلة توحد او عنده مشكلة تأخر في الكلام. لما نيجي ناخدها بقى بتعمق اكتر او بتفاصيل اكتر، اول حاجة تبتدي تدور عليها دايما نظرة العين. كويس؟ الطفل الطبيعي اللي متأخر في الكلام هتلاقي ان هو عادي جدا بيبص في العين، تيجي تكلمه يلتفت لك، عارف اسمه، تطلب منه حاجة بتلاقي فيه تواصل، يبص لك وانت بتتكلمه. بالعكس ده هو اللي بيحاول يشد انتباهك. يعني عادي جدا ان طفل التوحد تلاقيه قاعد مثلا كده ويشاور لك حاجة، يبص لك في عينك ويشاور لك على حاجة عشان تبص له، وبعدين يرجع يبص لك عشان تضحك له. نظرة العين بيعرف يستخدمها ازاي، مش مجرد بصة يبص لك بصة ويبعد، لا ده هو معاك وبعينيه بيدور على انت باصص على ايه، وبعينيه بيدور انت مهتم بيه ولا مش مهتم بيه، ويحاول يشد اهتمامك. الكلام ده موجود في الطفل الطبيعي اللي متأخر في الكلام، لكن في طفل التوحد عادة نظرة العين بيبقى فيها مشكلة، والمشكلة دي ممكن تبقى مشكلة كبيرة وممكن تبقى مشكلة متوسطة. متوسطة يعني ممكن يديك لمحة نظرة عين وخلاص، لكن ما يشدش انتباهك، ما يبصش عليك انت بتعمل ايه، ما يراقبكش، ما تيجي تكلمه طول ما انت بتكلمه ما يبص لك ثانية ويبعد. ده اللي هو الحالات المتوسطة. لكن الحالات التوحد لا، هو بيكره نظرة العين. ده بالعكس، انت لما بتحاول تبص له مجرد ما بيلاقيك انت بتحاول تبص في عينه تلاقي ودى وشه الناحية التانية ومش عاوز يبص لك. ده اول حاجة. تاني حاجة التفاعل. دايما بسمع الجملة دي من أمهات أطفال التوحد. يعني أغلب أطفال التوحد وأمهاتهم اللي بتعامل معاهم كلهم في كل الدنيا كلها يعني بيتفقوا على التعبير ده. دايما بسمعه تقول لي أنا ما بحسش إن ابني موجود معايا، بحس إن هو موجود في نفس الغرفة لكن كأنه مش موجود، كأنه سرحان، كأنه في ملكوت تاني خالص. وده وصف دقيق جدا اللي بيحصل. طفل التوحد هو بيحب يبقى لوحده، ما بيهتمش بالناس إلا إذا هو عاوز حاجة، لكن مش عاوز حاجة هو بيفضل إن هو يبقى مع نفسه، يلعب لوحده، قاعد في كورنر لوحده، الدنيا بتبقى لوحده. لكن تعالى شوف الطفل الطبيعي بيبقى عامل إزاي. لا خالص، ده بيحب يتواصل، يعني بيشدك عشان تبتدي تلعب معاه، بيبتدي يجرك عشان مش عارف تلعب معاه كورة، تيجي تلعبه ويلعب لك، تيجي تضحك له ويضحك لك. كويس؟ في حاجة اسمها هات وخد ما بينكم. يعني انت بتعمل رد فعل، الطفل الطبيعي بيبتدي يعمل رد فعل، فتحس ان في علاقه انت بتبتدي تحسها من هو عنده 6 شهور ان في علاقه بينك وبين الطفل. لكن طفل التوحد العلاقه تبقى دايما بتبقى محدوده، مش عاوز يتواصل، ما بيحبش يتواصل. رقم 3 الاشاره، ودي برضو من الحاجات المهمة جدا. عادة الطفل اللي متأخر في الكلام كويس هتلاقيه لو ما بيتكلمش هتلاقيه يشاور لك على حاجة بصباعه كده، يرفعه لك فوق ويشاور على حاجة فتفهم انت عاوز ايه وتجيبه لك. طفل التوحد لا، قصة الإشارة عنده ضعيفة جدا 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 جدا. الطفل المتأخر في الكلام لا، هتلاقيه بيشاور ويقعد ويزن وعشان ويطلع لك أصوات عشان خاطر تبتدي تعرف إنه عاوز حاجة. بعد كده ممكن يبتدي يعيط لو أنت ما جبتهالوش. لكن الإشارة
هي وسيلة مهمة بيستخدموها الأطفال اللي متأخرين في الكلام أو حتى عندهم حرمان بيئي في التعامل معك. لكن طفل التوحد في المعتاد لا يستخدم الإشارة. ماشي. النقطة اللي بعدها رقم 4 كويس، تنفيذ الأوامر. عادة طفل التوحد يعني فكرة تنفيذ الأوامر بالنسبة له بتبقى صعبة جدا جدا. قد يكون هناك بعض القليل من تنفيذ الأوامر للأطفال اللي عندهم توحد عالي الأداء، ممكن ينفذ لك أمر أمرين وبعد كده خلاص هو اكتفي بهذا القدر. يعني أنا نفذت لك أمرين كده كفاية عليك جدا، أنا مش هنفذ لك أكتر من كده، لأن العند بيبقى حاجة جواهم بلت إن موجودة. لكن الطفل متأخر في الكلام لا، أنت ممكن تطلب منه حاجة يديها لك، بتاكل أكلني يأكلك، بيلعب بلعبة اديني يقوم مديك، وهو واقف هات لي افتح النور ويروح يفتحه، هات لي ريموت يديك الريموت، حتى لو هو ما بيتكلمش بس في تواصل في تفاعل ما بينكم انتوا الاثنين. النقطة اللي بعدها رقم 5 هو علاقته بالأطفال، ودي نقطة جوهرية جدا وأساسية. يعني ايه؟ يعني اغلب اطفال التوحد بيبقى عنده مشكلة كبيرة جدا في ان هو ما بيلعبش مع الاطفال. لكن الطفل الطبيعي اللي متاخر في الكلام لا خالص، ده ما بيصدق يشوف طفل تلاقيه يجري عليه ويلعب معاه وهات وخد. في بعض اولاد التوحد بيبقى القصه افضل شويه، بالذات التوحد على الاداء، تلاقيه هو بيروح عند الاطفال، فاقول للماما بيلعب مع اطفال، قالت لي ده اول ما بيشوف اطفال بيجري عليهم، لكن هو بيلعب معاهم بيشاركهم، بيبقى فيه هات وخد، في تواصل. لا ما بيبقاش موجود. الطفل اللي عنده تاخر في الكلام او حرمان بيئي لا، عنده تواصل، بياخد وبيدي، وتحس ردود افعاله موجوده، ويقعد يضحك ويلعب يضحك مع الولد، وممكن يزعل منه ياخد اللعبه يديله اللعبه، ويبقى فيه تفاعل ما بينهم هما الاثنين. لكن طفل التوحد لا، حتى اللي بيتحسنوا شويه منهم يعني احنا بندربه تدريبا عشان نعلمه ازاي يندمج وازاي يبقى وسط الاولاد ويعرف يبقى له دور وسطهم. رقم 6 هو استخدام الكلام، ودي في وجهة نظري نقطة جوهرية جدا. بمعنى ايه؟ يعني دايما يعني ودي حاجات من القوية اللي تقدر تفرق لك ما بين الاثنين. الطفل الطبيعي اللي عنده حرمان بيئي او عنده تأخر في الكلام هتلاقيه متأخر في الكلام، لكن مش صفر، مش ما بيتكلمش خالص. يعني عادي جدا تلاقي طفل عنده 2.5 سنين متأخر في الكلام، هتلاقيه يقول هم عايز ياكل، انبو عايز يشرب، باي عايز يخرج، ان شاء الله هم 3 كلمات بس، والمهم انه بيستخدمه. يعني هو ما بيقولش غير 3 كلمات وبيستخدمه. لكن تعالى بقى في الناحية التانية، طفل التوحد هو ما بيتكلمش خالص، يعني عدد الكلام 0، ما بيقولش حاجة، ما بيقولش ماما. ماشي. نقطة برضو في الكلام، حتى اللي منهم بيتكلم وفي منهم كتير بيتكلموا، هتلاقيه بيتكلم في غير طلباته. يعني ايه؟ يعني يقول ارقام، يقول حروف، يشوف صور يقولها، يشوف حاجة قدامه يقول اسمها، لكن يجي يستخدم الطلبات لا، ما بيستخدمش الكلام. ماشي. ده في المراحل بعد كده، لكن طبعا بعد التدريب كويس لا بيقدر يستخدم الكلام. لكن انا بتكلم في المرحله الاولى اللي هو لسه الولد ما اتدربش، تقدر ازاي تفرق بينهم. فاذا الطفل متاخر في الكلام لكن عنده بعض الكلمات القليله التي يستخدمها في مكانها الصحيح وفي وقتها الصحيح، دي علامه مهمه جدا عشان تثبت لك ان الولد ده متاخر في الكلام ولكنه ليس طفل توحد. النقطة الأخيرة اللي لازم كل أم تبقى عارفاها، ودي بالذات للأمهات اللي هي عندها ولاد قبل كده، مجرد قارني ما بين الاثنين، شوفي تطور الولد الطبيعي، ولادك اللي أكبر منه كانوا عاملين إزاي كويس، وشوفي الولد ده والبنت دي تطورها عامل إزاي. صدقيني ما فيش أم عندها ولاد قبل كده وجالها ولد كويس على سن 1.5 سنة ماشي، مش ممكن ما تكونش حاسه ان الولد ده عنده مشكله، مش ممكن ما تكونش حاسه ان الولد ده لا مختلف عن الولاد. والقصه مش كلام، يعني سيبك من قصة الكلام دي على جنب، انت دايما اقعدي فكري. يعني انا لو نحيت موضوع الكلام على جنب، الولد ده بيتفاعل وتواصل معانا طبيعي ولا لا؟ لو لقيتي فعلا ان التفاعل والتواصل طبيعي والولد بيتفاعل وفي هات وخد ما بينكم وحاسه بوجوده وله بصمه، يبقى الولد ده معاكي ممكن يكون متاخر في الكلام. لكن لو الولد ده ملوش تفاعل وتحسي ان هو لوحده وسرحان دايما، ساعتها انت ممكن تشكي بعد كده في قصه التوحد، وساعتها تبتدي تدوري على مشوره، هل فعلا ابني عنده توحد
توحد او ما عندوش. دي تقريبا معظم الفروق الجوهريه اللي بين الطفل التوحد العادي والطفل المتاخر في الكلام او اللي عنده حرمان بيئي. وارجو ان تكون الامهات استفادت من هذا الفيديو، ويا رب ان شاء الله يكون الموضوع افادكم. لتعليقاتكم او الاشتراك في القناه، ارجو ان احنا نعمل سبسكرايب واشتراك في القناه، والتعليقات نعمل تعليقات على الفيديو اذا كان عندكم تعليق في خصوص هذا الموضوع. كان معاكم دكتور احمد عبد الخالق.